انا هاي عيشتي، الله شاهد علي، والبرد متشدد علينا، وهالايام لازم انه احاول اطلع من هالبلد هذا، لانه حياة متطلبة، غاز ماكو، كل شي ماكو. الله وكيلكم طرق الجلوب والانترنت مال السفر محضرها، بس تجينا فد فرصة. الله شاهد عليه، هذا الرطوبة كل شوي عنصرية ويا الواحد، خاصة احنا الرياضيين ما شفنا خير، ظلمنا بالاقامات، صارت غدر علينا. شقد قدمت وتضحية البلدي، شقد ما شفت انه التنمرات والتسقيط علي والمسبة علي. شغلك هو ذب ايجارك واكلك فقط، ما تفكر يعني انه تقول وراك سفر، وراك مثلا تحقق احلامك، لا. فنتمنى انه من عندكم انه تصيرون فزعة وياي، نتمنى ان نشوف جيش مشرف الي تتحمل الجوع، تتحمل الظلم، تتحمل كل شيء، تتحمل العنصرية، لازم انه انت هنا. فنتمنى انه فزعتكم وياي، وان شاء الله يعني انه انا هسه عندي منها لشهر 11، اتمنى انه تجيني دعوة السعودية، اروح للسعودية واحقق احلامي واكون بحسن ظنكم. يعني هسه انتم شوفوني من راح اروح للسعودية ايش قد راح اذب جهد الروحي، بقد ما اني هنا حالتي النفسية تعبانة. فشكرا لكم، وتحية خاصة لاخواننا.